صديقي العزيز، الكارديو منخفض الشدة بعد التمرين حلو، بس مش أحسن حاجة ليك لو حضرتك بتحاول تنزل دهونك تحت ال 12%. علشان تعرف المكنة بتاعت الجسم إمتى بتبني عضلات وإمتى بتحرق دهون لازم تفهم الكتالوج بتاعها وتقراه كويس. أنت عندك مفتاحين، أنا هكلمك بالبلدي. المفتاح الأول هو مفتاح البناء، وده اللي بنقول عليه الإمتور، وبالتحديد اسمه إمتورك 1، وده الجزء المسؤول عن بناء العضلة. أما المفتاح التاني وهو مفتاح الهدم أو مفتاح النجاة، وهو ال AMPK. النجاة كلمة غريبة أوي، أخويا أنت جسمك مصمم إن ينجو بنفسه، ينجو بذاته، وهتفهم قدام ليه. مفتاح البناء أو الإمتور وظيفته إن هو اللي يدي الإشارة للخلايا علشان تخليق البروتين، بالبلدي كده تكبير حجم العضلة، وده ليه 4 زراير. الزرار الأول فائق في السعرات الحرارية، الزرار الثاني البوجيه اللي بيطلع الشرز اللي هو الحمض الأميني الذي يدعى الليوسين، وده موجود في البروتين. الزرار الثالث هو الميكانيكال تنشن أو التوتر الميكانيكي، وهو الحمل اللي أنت بتحطه على العضلة بتاعتك أثناء التمرين. والزرار الرابع اللي هو الانسولين والجي اتش والاي جي اف 1، ودول بيبعتوا اشاره قويه جدا للامتور علشان يشتغل. اما بقى المفتاح التاني وهو الاي ام بي كي، فهو ده مفتاح الهضم، وظيفته هو جهاز الانذار بتاع الجسم. لما الجسم بيلاقي الطاقه اللي فيه بدات تخلص، ده بيتدخل فورا وبيأمر الجسم ان هو يبدا في تكسير الدهون او الجلايكوجين اللي موجودين في المخازن علشان يبدا يدي طاقه للجسم. وده ليه زرارين اتنين عكس المفتاح الاول، رقم واحد عجز في السعرات الحراريه، ورقم اتنين التمارين الهوائيه اللي بتخلص الطاقه بتاعتك. كده انت فهمت المفتاحين مظبوط. نرجع بقى للسؤال بتاعنا بتاع الفيديو. الكارديو بعد تمرين الحديد بيرفع الزرار بتاع الاي ام بي كي وبيوطي الزرار بتاع الام دور. اعرف كده ان انت عندك حاجه اسمها تاثير التداخل او الانترفيرنس افكت. مش البناء العضلي معتمد على التوتر الميكانيكي او الميكانيكال تنشن، ازاي بقى هيوقفه؟ التوتر الميكانيكي او الميكانيكال تنشن هو الشراره اللي بتدي للعضلات الاشاره علشان تبدا تعمل تحفيز تخليق البروتين. بس الشراره لوحدها مش كفايه، محتاجه الجسم يفضل في الوضع ده لفتره شويه، او محتاجه المفتاح بتاع الام تور يفضل شغال شويه. فاللي هيحصل كالاتي: انت اتمرنت حديد وفعلت المفتاح بتاع الام تور، جميل، اللي هو بتاع البناء، خلصت ورحت لعبت كارديو مدته 30 دقيقه او 45 دقيقه. الكارديو الطويل اللي انت لعبته ده خلص الطاقه بتاعه الجسم. هنا المفتاح التاني بقى بتاع الانذار اللي هو الاي ام بي كي بيبدا يعلى ويوطي الام تور، حتى لو بيعمل كده لفتره زمنيه قليله توصل ل3 ساعات، وحتى لو الام تور بيفضل شغال بعدها من 24 ساعه ل 48 ساعه، عنده حساسيه عاليه ناحيه الاحماض الامينيه، ولكن في البناء مش بنفس المستوى. فالمفتاح التاني اللي هو الاي ام بي كي بيبدا يبعت بروتينات مثبطه للموضوع ده، يعني بتوقف او بتهدي الموضوع ده. هي مش بتقفل المصنع، بس هي بتهديه. عندك مسارات تانية في الجسم على حسب نوع الكارديو بتاعك ممكن تبدا في تكسير البروتين العضلي بدل ما انت بتساعد على تحفيز تخليق البروتين في العضلات. فانت عندك في الموضوع ده حلين عمليين قوي. الحل الاول انك تفصل الكارديو عن الحديد، معاك من فتره زمنيه من 3 ساعات ل 6 ساعات، وده لان تاثير التداخل بين المفتاحين بيكاد يكون يتلاشى. الحل التاني بقى ان انت بعد التمرين لو اكلت بروتين فيه ليوسين، ده بيخلي مفتاح الام تور يشتغل وبيساعد ان هو يوقف المفتاح بتاع الاي ام بي كي.